بلا حاجة côté عاطفي. اي voilà اي. فما زاد كلمة امي لحنينه، مثل امي كي سمعتها فرحت، bon صخيب عليها هي. اي، وانت على شكون مالا؟ هي فيها contexte. تحية ليها. تحية كبيرة لها. معناتها توا معناتها خليتها قداش عندها فرحانة اليوم، فضحت روحك. فدلك عليك راه عبد الله ليك. هو sûr يحب امه الحنينه بالطبيعه، لكن ال contexte. وهي توا حاطه تيسيف. اه هكا هو. شو اسمها الوالدة؟ Bon هي عندها اسامي، bon معناتها اسيا وفي تعريف عروسيه. تاتا عروسيه وتاتا اسيا، نقدموا لك تحيه، راهو يفدلك راهو عليك انت امي الحنينه. ميسا شاكو مرة ديما تسلكها. Donc عبد الله، كيفاش بديت اليوم معناتها بدايتك مع الاغنيه، مع الفن généralement؟ انا والله بديت عندي اغنية قبل déjà تجربه قديمة اسمها شوق السنين، وهذه déjà spéciale خاطر اللي حن هذه صاحبي مصراوي، bon نحييه اذا كان ان شاء الله يسمعني، احمد عبد العزيز مصري. اعطيته كلام تونسي وقلت له نحب نعمل تجربه كيفاش كلام تونسي ولحن مصري ايش يعطي معناتها. Donc اللي يحب يعرف ايش تعطي كلام تونسي. أنا شوقني بطريقة غريبه، زاد شوقني بطريقة غريبه. يمكن الاغنية الوحيدة اللي فيها rythme مصري وكلام تونسي. هي شوق السنين. تحبوا تسمعوها شوفوا معناتها ايش تعطي، ادخلوا حطوا في اليوتيوب عبد الله شوشان شوق السنين، هذيك اول تجربه عندي. يظل انا تو ندخل اول واحد انا خاطر شوقتني، نحب نعرف. الحق معناتها لحن مصري وكلام تونسي. ولاحظت ال suspense اللي عملها مره، ما حبش يقولوا لها ماهوش نسمعوها على راديو اكسجين FM. ما عطاهاليش. فهمني، خلاها لليوتيوب باش العباد تدخل لل chaîne يوتيوب. طبعا عندك الحق باش تستدعي العباد لل chaîne يوتيوب. Donc اسمها شوق السنين. اه هي chaîne يوتيوب اسمها عبد الله شوشان. عبد الله شوشان ولا اغنية شوق السنين. شوق السنين لعبد الله شوشان. Donc عبد الله اليوم خدمت اغنية تونسية ب rythme مصري، كلمات تونسيه. مزيانه، والملحن مصري. والملحن احمد عبد العزيز، انا نحييه. قدموا له تحيه. اي هذه من البدايات. هذيك البدايات، وبعد كما قلت لك حبيت انا والله معناتها قريت عند برشا اساتذة معناها في تونس. كان نقول لك معناتها تقعد نسمي لك، انا مثلا تعلمت عند زياد غرسه في المنزل، calibre. سي فتحي زغنده دار الحداد، عند سي مقداد السهيلي اللي كان عنده دار الموسيقى. ايوه déjà مقداد السهيلي calibre déjà. سي نور الدين الباجي. سي نور الدين الباجي. نمشي في نادي الطرب في كنا رخميس عند في المنزه سيس عند سي بشير الهاني، هذا في تونس. وكنت زاد في منزل عبد الرحمن كان عندي استاذ الله يرحمه سي محرز حريب في منزل الرحمن كنت نمشي. وبالمناسبة نحب نحيي مرته مدام حسنه. تحية كبيرة له. تحية ليه. وعندي زاد اهم حاجة اللي انا نسميها دارنا ولا حومتنا، هي نادي خميس ترنان في بنزرت مع استاذنا الكبير عم يوسف اللزام، ربي يفضله وربي يطول في عمره. امين امين. اليوم تحكي على قامات معناتها تعديت معاهم، ورغم هذا نسالك سؤال يمكن يلزمني نساله لك. معناتها style نتاعهم هما حاجة. وانت يخش عليك معناتها خذيت من عندهم كل شيء. عملت ال base نتاعك، حبيت تبدا ب style ك الخاص. معناتها عبد تعدى على الاسامي هذيا، نتصور يمشي في الطرب، يمشي في التونسي الرزين نقولوا احنا، تونسي حتى ولو تونسي généralement مهما كان ال style نتاعو. Entre parenthèses، سامحني باش نقص عليك. تفضل اي تفضل. Déjà علاش انا عم يوسف اللزام نحبه برشا؟ خاطر déjà تعطيني نغني سولو، واخر مرة عملنا حفلة في جويليا اللي فات بمناسبة عيد الجلاء. خاطر احنا كنا نعرفوا عيد جلاء في 15 اكتوبر، اما هي الحرب بدات في يظل 26 juillet. كل عام تعمل جمعية صيانة المدينة في سيدي الحني في بنزرت تعمل حفلة. Donc انا شاركت غنيت تعديت على جنينة دارك نتاع صادق ثريا. Donc كيف كيف اللي يحب يسمعها يحط عبد الله شوشان تعديت على جنينة دارك يلقاها في الحفلة نتاع بنزرت في سيدي الحني. اسمع يا سيدي، كانت تجربه حلوة برشا، وفي الصيف معناتها سهره صيفية بامتياز. سهره صيفية بامتياز بالطبيعة مع قامه كبيرة بالطبيعة في ولاية بنزرت. تحية كبيرة لي عم يوسف. Donc اليوم عبد الله تعديت على ذوم الكل. به تعلمش عندكش تخدمش على آلة موسيقية معينة؟ والله الآلات تعلمت شوية آلة الناي عند سي زهير المهدي، حاجة مزيانه. والعود ما حصلوا ما تخصصتش، اما تعلمت على حاجات معناتها de passage نقولوا احنا. به اليوم بعد هذوما الكل ما تعديت على هذوما، شنو اول المحطات اللي بديت فيهم؟ قلت انت مثلا تو كيما مع عم يوسف. اي صحيح. انا معناتها entre-temps ديما نحب نعمل حاجة، نحب ننتج حاجة معناتها غناء، خاطر هو كيف وغرام. Surtout في الصيف ولا حاجه، نبدا شارع ولا حاجه، نمشي نعمل غنايه، فهمت؟ هي الحكاية ساعات مكلفة شويه. نفس ال style ولا كل مرة واش يظهر لك؟ والله مرة عملت غنايه على اللي نجحوا في البكالوريا، سميتها مبروك نجاحك. الطلبة اللي نجحوا في البكالوريا، وعملت لها système تراث نتاع الاصبعين، نوبه الاصبعين. ومعناها هكاك. فهمت؟ اغنية هكا c'est bon، من غير ما تقعدوا تدخلوا تويكا لل chaîne، اما من بعد تدخلوا ال chaîne يوتيوب نتاع عبد الله. قاعدين يسمعوا معنا تويكا الاغنية اللي حكينا عليها. الملحن المصري احمد عبد العزيز، معناتها حتى ال musique classique برشا وكالو.